خوتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى الله كلشي يكون بخير، كلشي يكون فرحان. اللي كان اول مرة كيشوف la chaîne ديال ياسر فلوغ عاشق البريه، يخلي لنا خوتي واحد ال commentaire وشي like، واللي مازال ما مشترك يشترك باش تزيد تكبر القناة ديالنا. اخر فيديو كنت درتو تقريبا راه قريبه 5 الشهور هذه. المهم اخوتي عارفين مع ظروف الحياة وهذه، المهم داكشي ما يهمش، المهم يهم هو اننا مرة مرة نطلعوا عليكم حتى ان شاء الله يتقادوا لنا شي مسائل ونبقاو تقريبا نديروا واحد جوج فيديوهات ولا ثلاثة في السيمانة. donc ما تنساوناش ب les commentaires بالدعم ديالكم. كما شفتوا اخوتي جيت لهاد البلاصة هادي، ان شاء الله غادي نوجدوا واحد طويجين ان شاء الله، وغادي نصيدوا وغادي نستمتعوا بالوقت ديالنا. donc بغيت نجاوب على واحد السؤال كيجيني بزاف، كيقولوا لي خويا خصك تغير المحتوى ديال القصص ديال les réactions. خوتي هذا غير واحد التوضيح، انا كندير شي حاجة اللي كنبغيها اللي كتعجبني. هادشي اللي غادي نقول لكم وتحياتي لكم. نستراحوا شوية نتصنتوا الامواج البحر، préparer الطويجين ديالنا. النتيجات هنا واحد الفخيد واحد الكبيده الثومه، المهم داكس فليفله فلفله حارة طيطه ميطيشه طيطه اخرى الربيع وخيزو. هادشي كامل راه مغسول اخوتي. والميكه فاش نديرو الوسخ الزبل حاشاكم ضروري، نديرو الموس والبريكه ضروري ما ننساوهاش حتى هي. يا بسم الله البصله الاولى الشمس مطنطنه اخوتي. هادشي كامل راني غاسلو في الدار اخوتي. الحياة والله الا الحياة. المهم راه جاية واحد الحاجة زوينة في الطريق اخوتي، واحد الحاجة الهدف كنت باغي نوصل له والحمد لله راه ربي يسر فيه. المهم قريب ن partager معكم ان شاء الله بحول الله، ضروري ن partager معكم اي حاجة ن partager معكم. المهم نديرو الثومه، نديرو شوية ديال المليحه البصيله بركة، نديرو واحد شوية ديال الزيت. كان خصني ندير خيزو هي الاولى. الحياة الحياة. نديرو هاد المطيشه هادي، في مطيشه غير صغيرة. خصنا شي واحد يجي ياكل معنا الصراحة، اجواء زوينة صراحة. الدجاج هو الاول، القلب وهاد الفخيط. والله راه توحمي تسمح لنا ولا يسمحوا لنا. هادي نديرو هاد الفليفله الفوق هي مليحة، شوية ديال الحامض، الحامض كيعطي واحد النكهة زينة. دابا راه البحر غادي يبدا يخوف، normalement خصني ن lancer القصبة هي الاولى، ولكن ماشي مشكل. هذه العطريه اخوتي، العطريه راه فيها كلشي هنا، كاع العطريه راه مخلوطه. نزيدو واحد شوية ديال الزويته من الفوق صافي. اخر حاجة غادي نقرد الربيع. الربيعه ديالنا هي القضية مريقله. دابا بقات حاجة وحده خوتي، وهي غادي ندير واحد شوية ديال الماء يطيب في البراد باش نسقي واحد شوية، باش ديك العطريه ما تبقاش مجموعة الفوق، تهبط لتحت البصله ولا الاخر باش تقلع مع داك الشيء ناضي داك الشيء اللوكس. نحطو هاد الشيء على حساب الرملة، نخليوه هنايا غسلو يدينا. هادي سالينا بها. اوسخ البوطه، البوطه قلت خوات خصها تبدل. هادي الناس اللي شحال من واحد كنشوفو كيدير les vlogs كيبقى معذب مع البوطه اللي عندها داك السلك لتحت. هادي احسن بوطه كاع تقدر تشريها، هي filetage، ها ما تعذب معاها ما تمشي شي حاجة. ها صافي كتجيب هاد الجديدة كتخشيها هنا وكتورك، ها وهداك الشيء ساهل صافي. خصك تزرب عليها وصافي. ها بسم الله لا ناضي. نحطوه هنا نديرو براد يسخن. هذيك تكون كنشعل بها الفاخر، علاش كنجيبها معايا؟ ولا نطيب فوق اتاي الا كنت مازال ما شعلت الفاخر نطيب فوق هذا. المهم الطويجين ديالنا ها هو راه واجد خوتي، غادي نمونطي الكسبه. الحوت قليل بزاف. اخوتي السردين ما لقيتش سردين frais، لقيتي congelé. مونتاج راه déjà عندي monté، نربط صافي. عندي اخوتي فيها جوج صنارات، وحده هنا وحده حدا الساروخ. انا راني كندير واحد الغلط اخوتي، ديما كنعطي للبحر بالظهر. يا سلام. المهم اخوتي هادي lancer الكسبه. مية في المية كاين السمسر، 100% اخوتي كاين داك الحوت الرقيق، شي شحط به في الماء وبدا كيدندن. الله يجيب شي حوته سمينه خوتي. هنا ماشي بلاصة الحوت، الحوت كيكون الفوق. انا كنجي هنا على حساب الكوشطه باش نلقى فين ندير الخيمة وفين صافي. ما كنمشيش حدا بلايص اللي الفوق لهيه فيهم الجراف قراب للموجه، وتما كاين اخوتي واحد القادوس ديال الوزينات كيخوي تما الماء موسخ، ما جاياش كاع تمشي تصيد تما واش تاكل الحوت ديال الروكارات. اخوتي غنخليو الكسبه تما ونمشي نشعل الفاخر دابا. المهم كانت شي حاجة غادي نصورها لكم اخوتي. المهم كما قلت لكم اخوتي غادي نشعلوا الفاخر صافي. نش يا ما تنش، خليت المونيني مزير، الا جات شي حوته كبيرة مشات القصبة. البارح تليفون، اليوم القصبة، شي مرات انا نبقى نخربق كاع ما نخدمش عقلي. المهم نتمنى من الله خوتي يعجبكم la vidéo، دعمونا بواحد j'aime، وصلوا لنا الفيديو 100 like، وخليو لنا شي 50 commentaire، دعمونا خوتي يلا باش القناة ديالنا تكبر وصافي. هذا هو الهدف ديالنا كاع من هاد الفخرات كبار. البوطه دغيا تعاونك في دغيا تشعل. راك عارفين البحر اخوتي راه ما كاين لا عود لا كرتون باش تشعل. المهم انا نشعل الفخر اخوتي ونرجع لكم. الفاخر هو قرب يشعل، نديرو شوية ديال الماء هنا راه سخناه شوية خوتي باش ديك العطريه ما تبقاش كما قلت لكم قبيلة الفوق. الطاجين ماشي تا يطيب اخوتي، غتزيدو الماء يجي معسل داكشي يجي على البركة. الصيره ديال الحامض من الفوق ناضي صافي اخوتي. الفخر ديالنا شعل، ما لقيت شي حجره بغيت ندير شي حجره ما بسم الله. صافي داكشي ناض صافي اخوتي. نخليو هذاك الطويجين تما دابا، نمشيو نشوفو ديك القصبة نجبدوها نشوفو شنو كاين. راني عارف الحوت ما كاينش اخوتي، ولكن غير الهواية نحيدو ديك النغزه ديال الهواية. ضربوه كاين القرفوع قصاوها اخوتي، كاين داك الحوت الصغير. المهم هادشي اللي كاين. كانت شي حاجة اخوتي انا غادي نصيد، كانت شي حاجة نوريها لكم، ما كاينش الله غالب. القصبة راني ملونسي اخوتي، ما كاينش شي حاجة، لان القرفه وحدك الصغير كنجبدها نلقى طعمها موكول. داك الصغير ما تحسش به كاع في القصبة كاع. ناضي. تخيلوا معايا اخوتي شي 20 دقيقة وانا مضارب معاه، والله الا انا قلت صافي راني خليتها اليوم. ها انتم ها اكبر حوته كاينه الربيعه اخوتي موجودة، والله الا قلت صافي راني حكمت. شحال وانا مضارب انا وياه، والقصبه السبيب تعرف كيتجبد من الماكينة مزيرها à fond، والسبيب كيتجبد. اخوتي غادي نستناو الطويجين ديالنا يطيب، راه قرب ما بقى له والو، راه الزيت واحد شوية حيت بدا كينشف. هانتوما داكشي ساهل، نتسناو الطويجين يطيب غادي نتغداو ونتحركو اخوتي. الاخوان غادي نحطو نتغداو، راه واجد كيك هكذا. يا سلام، بسم الله. هذاك الشيء ناضي اخوتي. طنطن بسم الله، لا مقسم الله، بسم الله بسم الله. دوك نقول لكم داكشي كي داير، تختيخه كاين. يا بسم الله. اوه كنقول لكم الحامض كيعطي البنه في الماء. ها ولا لا داكشي ناضي اخوتي، ولا راه توحميت سمحنا. هانتوما الدجاج الزبدة الزبدة ومنين نبدا. الفلفله هي درتها ما عنديش معاها، داكشي جا زين تبارك الله. تاكل طاجين وموراك هذا المنظر هذا، الله يجعل البركة يا ربي. نحمدك ونشكرك على هذه النعمة ديالك. الحياة، الحياة السعيدة هي الحياة الدراري. خرجوا فما يكونش عندك البحر، سيريت شي غابه طواجين خضيره كذا وخلقها تلقى راحة. واحد الدري دابا كنهضر معاه قال لي خويا سير باص تجلس الراس في البحر، انا قنط. قلت له بالعكس انا ملي نكون بوحدي كنعيش في سعادة. هادشي معتبر تختخ واحد سخون. هي جا داير بحال الزبدة. شوف حياة جميلة. القليب ها لا راضي. سخون يا اخي، حامض حامض هو كلشي. الجنصه ولا دايرة بحال الزيت. يا سلام. شبعت الدراري صافي، رجع البارك. لا ما خديت نزيد الخبز، الله يجعل البارك. الحياة السعيده. دابا كملنا الماكله. الفاخر هذا ضروري نطفيه ونحيدو، خصوش يبقى هنا. كاين اللي كيدير الفاخر ويردمه. شوما ناضي. خوتي العزاز، هنا غادي نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساوش تخليو لي الراي ديالكم في les commentaires، كي جاكم الطويجين وكي جاتكم هذا ال vlog هذا، جاتكم المنطقة سميتها منطقة الفارو، والفارو راه مورايا اللي كتشوفوه. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. اللي وصل حتى la fin ديال الفيديو يكتب لي ديما مغرب. تحياتي، تهلاو. خوتي المويكه ديال اللي جبنا معنا من البحر ها هي.